حابب يعني اوضح لكم فكره عن المحتوى بتاعنا، عشان في ناس كتير مش فاهمه الفكره بتاعتنا. احنا بنقدم محتوى بودكاست بشكل مبسط، بشكل خفيف لذيذ، بنقول افيهات وبنضحك وبنهزر. الموضوع مش جد خالص، يعني مش اللي هو ارقام وحسابات وتشدد وانتماءات والكلام ده كله، لا. في كل الاوقات هتلاقينا بنتكلم عن كل الانديه وعن المنتخبات وعن انديه اوروبا. الفتره الجايه ان شاء الله هتلاقونا بنتكلم عن على الانديه الاوروبيه وعن اللعيبه الاوروبيه وحاجات كتير. بس احنا بنقدم الفكره بشكل مبسط. يعني ناس كتير بتساعدني في المحتوى دوت، مش انا لوحدي اللي بقدمه. يعني انا معايا محمد عبده، ده الرايت اللي بيكتب السكريبت بتاعي واللي بيساعدني في حاجات كتير، في المعلومات بنجيبها ازاي وبحاجات كتير. وفي يوسف مدحت دوت المونيتور، بيعمل مونتاج وماسك البيج بتاعتنا وبيساعدني برضو في حاجات كتير يعني. وبنشتغل وبنتعب عشان نقدم الفيديو ال3 أو 4 دقايق اللي حضرتك بتشوفه يعني. بس احنا ناقصنا اهم حاجة في الموضوع، اللي هو الدعم اللي هو المشاهدات، والدعم اللي على كل الصفحات بتاعتنا على الفيسبوك واليوتيوب والتيك توك. كل ده مهم، ده اهم حاجة، ان الشغل يتشاف. حتى لو احنا مش بنقدم الشغل المطلوب مننا، احنا لسه ما قدمناش 1% من الفكرة بتاعتنا. يعني احنا لسه عندنا افكار كتير لسه ما جهزناهاش يعني. فبنحاول نظبط الصوت وبنحاول نظبط الصورة والموضوع اللي احنا بنتكلم فيه، وبنحاول نشتغل على حاجات كتير عشان نقدم فكرة جميلة تقدر تبسط الناس. فانا اتمنى من الناس، حتى الناس اللي تعرفني، الناس القريبه مني، اصحابي، قرايبي، الكلام ده كله، يا ريت يدعمونا بكومنتات ولايكات عشان الشغل يقدر يتشاف ونقدر نقدم افكار كتير مختلفه في المحتوى بتاعنا. النهارده مش هنحنكش في الكوره، هنحنكش بعد العيد. الحنكشه ستظل فكره عائشه الى الابد. بس النهارده احنا هنتكلم في موضوع مهم، موضوع التاريخ المزيف. الجمهور اللي فاهم ان التاريخ مش هو اللي اتحكى، التاريخ حاجات تانية اتحكت كتير، مش التاريخ اللي احنا نعرفه. التاريخ كان دايما بيتقال ان الاهلي هو اللي بياخد اللعيبه من الاسماعيلي، والاهلي تاريخه اتبنى على لعيبه الاسماعيلي من الالفيه الاخيره، من سنه 2000 لحد 2010 او 2012، وما زال يعني لسه الكلام ده بيتقال. لا، احنا النهارده جايبين لكم بالارقام عدد اللعيبه اللي انتقلوا من الاسماعيلي للاهلي، ومن الاهلي للاسماعيلي، ومن الاسماعيلي للزمالك، ومن الزمالك للاسماعيلي. هتلاقي في ارقام غريبه بتسمعها، مش زي ما التاريخ بيتقال. ما انا قلت لك في اول الفيديو ان التاريخ مزيف، مش دايما التاريخ بيتحكي صح. احنا هنحكي لك التاريخ صح. في كام لعيب انتقل من الاسماعيلي للاهلي؟ 15 لعيب. 15 لعيب بالتمام والكمال انتقلوا من الاسماعيلي للاهلي. منهم بقى خالد بيبو وسيد معوض ومحمد بركات ولاعيبه كتير، وعمرو السولية، وكان اخرهم عمر الساعي. عمر الساعي اللي انتقل معلش برقم كبير جدا، يعني لا يقل عن 50-60 مليون جنيه من الاسماعيلي للاهلي. يعني اللعيبه اللي بتروح للاهلي مش بتروح بارقام قليله، ده الاهلي كمان كان فيه اصوات من مجلس اداره الاهلي كانت معارضه الرقم اللي اللعيب بينتقل منه من الاسماعيلي للاهلي. قال لك ده رقم خرافي. وكلنا شايفين عمر الساعي دوره في النادي الاهلي، يعني مش بيلعب بشكل اساسي او كمان بينزل في الوقت الاضافي او في الوقت الاحتياطي، لا يعني مش موجود اصلا. فالاهلي قال لك احنا بنساعد النادي الاسماعيلي. فده اول حاجه، يعني 15 لعيب انتقلوا من الاسماعيلي للاهلي. اما بقى اللعيبه اللي انتقلت من الاهلي للاسماعيلي كانوا 28 لعيب. اخرهم كان احمد عادل عبد المنعم ومحمد حسن. محمد حسن اللاعب اللي لعب في الاهلي والزمالك، كان مصاب في الفتره الاخيره، اتصاب في ماتش الزمالك الاخير وجاله اصابه خطيره يعني بعدها عن الملاعب الفتره الاخيره. ديت الارقام بالنسبه للاهلي والاسماعيلي. واللعيبه اللي راحت الاسماعيلي ل 27 لعيب كانت لعيبه مؤثره، يعني لا يقل عن 25 24 قول 20 لعيب مؤثرين في تاريخ الاسماعيلي، ورايحين بارقام. يعني الرقم اللي انت عارف، لو انا قلت الرقم هتتخض، يعني 150,000 جنيه مجمل الارقام اللي اللعيبه اللي انتقلت بيها من الاهلي للاسماعيلي. رقم لا يصلح انه يتقال اصلا في موضوع زي ده. انما اللعيبه اللي انتقلت بقى من الاسماعيلي للزمالك ومن الزمالك للاسماعيلي كان العدد كبير جدا. يعني انا برضو، يعني انا وانا بشوف الارقام وانا بقرا الموضوع عشان هطلع اتكلم فيه،
اتخضيت، قلت امال الناس بتتكلم ازاي بالشكل ده؟ يعني الناس بتتكلم وتقول لك الاسماعيلي، الاهلي اخذ تاريخ الاسماعيلي، لولا اللعيبه اللي انتقلت من الاسماعيلي للاهلي ما كانش ده حل الاسماعيلي. لا يا استاذنا، مش ده الموضوع. الموضوع ان اللعيبه الاهلي اصلا معظم اللعيبه اللي جابها برضو تخص الاسماعيلي كان جايبها من بره مصر، يعني جايبها من بره مصر، زي انتقال امام عاشور للاهلي. اما بقى يعني هنرجع لموضوعنا يعني المهم دلوقتي، انتقال اللعيبه من الزمالك للاسماعيلي. هم كلهم كانوا 28 لعيب انتقلوا لعبوا في الفريقين. عدد كبير جدا، يعني عدد لعيبه انتقلت كبير جدا. الغريبه بقى يا سيدي الفاضل ان مفيش حد بيجيب سيره الزمالك خالص، ان هو بياخد لعيبه من الاسماعيلي او بيفضي الفرقه او الكلام ده كله. ما بقول لك ايه، ولاد العم. الله اكبر عليك. ايه الحلاوه دي، ايه الحلاوه دي. انا مش مشكلتي، انا هنا مش بقول انتماءات، انا مش في انتماءات، بس انا بتكلم في التاريخ المزيف، التاريخ اللي ضحكوا علينا بيه وقالوا لنا الاهلي. احنا اتربينا، انا وانا صغير اتولدت وطلعت نشأت في الكوره وبحب الكوره، اسمع طول الوقت ان الاهلي فضي الاسماعيلي من لعيبته، الاهلي كل بطولاته من الاسماعيلي، وغير بقى الحكام والمجاملات والكلام ده كله. مش موضوعنا دلوقتي، هنتكلم فيه بعدين. اظن ان احنا اتكلمنا قبل كده في فيديوهات كتير عن التحكيم وعن حاجات كتير، وهنتكلم تاني، هنفضل نتكلم. مع الحنكشه فكره، والفكره مش هتموت زي ما قلنا. بس يعني دي كان المجمل للموضوع، الموضوع اللي انا استغربت من كلام كتير بعض الجماهير وبعض الناس كانت بتتكلم فيه بشكل عشوائي وبشكل مش دقيق يعني بالارقام وحاجات كتير. فده رأيي في الموضوع، اتمنى اشوف ارائكم في الكومنتات، واستنونا في فيديوهات جايه كتير في بودكاست هاج موجود.